أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يغفر لكم ذنوبكم يغفر لكم ذنوبكم يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات ويدخلكم جنات تجري من تحتها تجري من تحتها أنهار ومساكن طيبة في جنات عدن في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين